يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. إذاعة القرآن الكريم من القاهرة. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. أسلمت وجهي الذي أحياني فهو الذي من طينة سواني. يا سلام يا سلام. ايه عايز السلطنة دي؟ بالله عليك سمعني بتاعت إلهي عبدك الجاني أتاك. إلهي عبدك الجاني أتاك مقرا بالذنوب وقد دعاك. أنا أعترف إن أنا مش بعرف. باشا هو هيقول، هو هيكمل البتاع ده. يلا.